متزاعلين مع بعض، كان انت ورفيقتك او انت ورفيقك، المهم كيف بدك تصالحه؟ خذ مني الاسلوب. بدك تصالح رفيقك، بتروح لعند منه، بتدق على بابه كذا، وبتبعت له رسالة وانت على الباب، تمام؟ بتبعت له رسالة بتقول له انا على الباب، بيهم هو بيفتح الباب، اول كلمة بتقول له اياها شو هي؟ بتقول له لك يا هيك يا زلمة، معقول انت يا زلمة، معقول فراقك كل هالقد صعب يا زلمة، معقول فراقك كل هالقد بيوجع يا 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 بنتي، معقولة انت هيك تتخلى عن اختك اللي حبتك وحب ومشاويرنا، معقول تنسي الذكريات الحلوة، معقول بتذكريها بالذكريات الحلوة وبتذكروا انه له معزة كبيرة وكذا، وهو بيقول لك ايه والله يا قلبي، لك وحياة الله مشتاق لك وبحبك خذ مني.